السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة شيف سامي. اليوم ان شاء الله راح نديرو فيها اون تارت او بوم، تارت تاع تفاح بور لي ديابيتيك. واش نسحقو تفاح بيان سور، واحد 5 ولا 4 ولا سا ديبون التفاح تاعكم اذا كبير ولا صغير. ولا انا عندي هذا شويه صغير، علاش نشريه باش نرحيه، بقى عندي بزاف قلت ندير اون تارت او بوم. تحقوا دو بور زبده باتر، تحقوا اون بات فيتي، حبه بيض انف، سكر تاع لي ديابيتيك، على بالي بلي اون الجيري يعطونا فريكتوز ما باليش، وعندنا لا مايزينا ان شاء الله. مايزينا هذا ما كان عندنا دو لا فاني. هاي نتكلو على ربي. واش نسحقو 50 غرام دو بور، نسحقو غير 50 غرام زبده ابوبري هكذايا. نحطوها في لو ميكرووند طوني دو برك. هايليك الزبده دابت، دوكا عندنا تفاح قطعتوها بتي مورسو هكذايا، مرسوات صغار هاكم تشوفوا. واش تحطوا فيه؟ حطوا فيه غير مغرف ونص تاع السكر، هي انا نحط مغرف وحده برك، ما نحطش مغرف ونص، ما يقري السكر تاع لي ديابيتيك هكذاك، و مليح الواحد ينقص. واش ديروا ثاني؟ تحطوا 4 كويير، 4 مغارف تاع ما، 4 مغارف برك تاع ما، شويه ما، 4 مغارف هذا كويير سوب، 4 كويير سوب دو. تعاودوا تغلفوها الكلين فيلم، تحطيها في الميكرووند مدة 5 مينوت. هاوليك ابخي 5 مينوت، 5 دقائق، التفاح هذايا ولا كومبور. هاوليك نحطوها في الزبده، بالك برك على خش البول راه سخون. 5 مينوت ميكرووند راكم تعرفوا. وصدقوني الطاقت هذه والله سهله. لا طاقت هذه كيما تاع المحلات، ان شاء الله كي نكملها تشوفوها. ومن بعد بين فورشات هكذا فرشيطه كرازيوها بيان. اوكي دوكا واش نزيدو؟ نحطو نشا مايزينا، نحطو ان كويير كبيره هكذا، ونحطو السكر. هي نورمالمون 3 كويير، بصح انا ندير غير مغرف ونص. ندير غير مغرف ونص.
نقصو في السكر، هي نورمالمون 3. ونحطو شويه لا فاني اللي عنده سكر دو فاني، اللي عنده هذه ديرو شغل اون كويير كافي. وغرف برك تاع قهوه هكذا تكفي. صح اللي يحب لا فاني دير 2 كيما انا. ونديرو الحبابات تاعنا. وخلطو مليح. سي بون. دوكا نديرو لا بات فيوتي. انا شريتها ديجا راهي مبريباريا. هايليك ليبيسور تاعها هاوليك. ديروها رقيقة شغل واحد مي با سنتيمتر، شغل نص سنتيمتر. هايليك حطوها في لو بلا. اذا شريتوها كيما شريتها انايا هايليك تاع سهله كيفاش ديروها باش تكون بيان هكذا. هذا المكان ما تخافوش على بنادم، نقولكم كيفاش ديروا. هايليك عبز ولو رست نحطو هنايا. هايليك سهلة سهلة. هايليك تيبانلك بلي برك هكذا. واحد لصقوها هكذا برك، وما تخافوش كي تقطعوها ولا ما تبانش كاع. هذه كاع تعاود هي على بالك لاباط فيوتي فيها الزبدة، تما كي تسخن كدا تعاود تلصق كومبليت. ديروا لي كوتي هكذا طلعوا بيان. هايليك ومن بعد هكذا فرشيطة فرشيطة نثقبو كومبلي. ميم لي كوتي لي بوغ هكذايا تثقبو متخافوش. اوكي ومن بعد نحطو الاباراي هذه اللي درناها نديرها كومبليمون. نمشيوها لي بوغ هكذايا. هايليك ما تخافوش هي تتكونفلا كي طيب. ومن بعد عندنا التفاح تانيت نقطعوه دي سلايس كيما نقولو سلايسي. نقطعوها هنايا.
ونستفو بالحاجة هكذا تو لو تو هكذا. هايليك هانا كملناها سويدينا. دوكا واش نديرو، اللي يحب بلا كانيل يقدر يخلط السكر بلا كانيل بالقرفة. لا كانيل هي القرفة ويحط هكذا من الفوق شوية سكر هكذا من الفوق. علاش هادي تعطي لها الكراميل فيها تري بال كولور من الفوق، تجي كولور حتى تما. فريمون سي بون. هكذا نحطوها في لو فور à 220 degrés، ça dépend الفور تاعك، واحد 25-30 مينوت على الساعة. كي تحمر من الفوق تما عسوها، كي تحمر من الفوق تعطي من بال كولور. نحوها ومن بعد نقولكم واش ديروا لها. هاي ليك بعد ما طابت دوكا نحكمو. عندنا كونفيتور دابريكو، انا راني مستعمل تاع لي ديابيتيك، بصح نتوما تقدروا تستعملوا نامبورط لاكيل. عندنا اون كويير، نديرو اون كويير تاع هكذا، ونديرو لها دو كوييرات سوب تاع زوج مغارف تاع ما. هاي كيما راكم تشوفوا نحطوها في الميكرووند واحد 30 سكوند ولا هكذا 30 ثانيه ولا لو طون لي تذوب برك. هاي ليك لا جولي وجدت وكنخلطو مليح ونجوزو عليها بالبانسو، نعطوها من بال كولور. هاي ليك لا فري تارت بوم، زيرو سكر بصحتكم. بسم الله. هاي ليك هاكم تشوفوا فيها، ندوقوها. سيتروني.